يابا لا تحتار، ابو ناظم هو الاختيار. خير. ابو ناظم الله يخليك، يعني اني محتاج لبيت صغيروني وجاره رخيص لانه وضعي كلش تعبان. يفدوى لعينك ابو ناظم، ترى احنا جينا خصيصا عليك، اكو هواية دلالين غيرك بس ما حد غيرك يحلها. يابا وصلتي، ابو ناظم كلامه ثقة مو شقه. تسلم. بس خلي ببالك ماكو بيت ايجار اقل من 500,000 لو تنطح راسك بالحائط. لا ابو ناظم الله يخليك، هو اني يعني انا اصلا راتبي 500، يعني ادفع ايجار ايش ناكل ايش نشرب؟ ما تقول لي شو اوكل الجهال، عندي كومن لحم اني. كافي اختي كافي اخي، انا ما اتحمل مشاهد مؤلمة بصراحة. انا دائما يعني اتعاطف مع الشباب، بس ايش بيدي؟ بدور بلكي تلقي، بدور ايش بيدي؟ بس القى لكم بلكي انت لو 30 متر 20 متر. ها صدق تذكرت، ها انت صدق ابن حلال وانت بنت حلال. اكو بيت كلش كبير ومنطقة راقية جدا.